أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر قريب إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وشارعهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القريات إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما وعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إن تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم ولأنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يشاء قال يا قوم اتبعوا المرسلين تابعوا من لا يشاءكم أجرا وهم مهتدون وما لي العبد الذين أحسنوا الله وإليه ترجعون أتخذوا من دونه آلهة يردون الرحمن ويضر لا تغني أن شفاعتهم شيئا ولا ينكثون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعدهم من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يحشرات على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل مزعم بين محضرون ويأتوا اللهم الأرض والأرض الميتات أحييناها وأخرجنا منها حبا ومنه يأكلون وجعلنا في هذا النار من النخيل ونعم وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفعل يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون ويأتوا لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر الله ذلك تقدير العزيز الأليم والقمر قدرناه منازل حتى بلغ الأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلاك يسبحون ويأتوا الله أنهم لذرياتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا شارق لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا
إنا كانوا عنها موردين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لا يشاء الله وطعامه وإن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون ما تعالى الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهليهم يرجعون ونفيخ في الصور فإذا هم من الأصداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا ما شاءنا من مرقدين هذا وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم ضامرين محضرون فاليوم لا تظلمون نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سرور فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لا هم فيها فاكهة ولا هم يدعون سلام قال من رب رحيم امتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولا أضل منكم سبيلا قشيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فعنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره نكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه شيء وما ينبغي له إن هو إلا ذكر قرآن مبين لينذر من كان حيا وحق القول الغافلين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع والشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون أسماعهم وهم لهم محضرون ولا يحزنك قولهم إن أعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خاسر مبين وضرب لنا مثالا ونعشي خلقاه قال من يلزم وحي رميم قل يحيي الذي أنشأه أول مرات وهو بكل خلق أليم إن الذي لكم من الشجر الأخضر نار فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقدير ألا أن يخلق مثلهم ولا وهو الخلاق الأليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صلى الله